أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله سبحان الله. بسم الله الرحمن سبحان ربك رب العزة عما يصفون. سبحان الله سبحان الله. وسلام على المرسلين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وسلام خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان. والحمد لله رب العالمين الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان. سبحان الله سبحان الله. हाथों को उठा के देखिए सुभान अल्लाह. والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان. ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض